بهذا المكان راح تجربون اطيب وانظف اكل شعبي يم علي دهينه. وسر اللمعة جدورته كلها مضروبة بولش. اي يا ابو حسين، احكي لي شو محضر لنا اليوم؟ هذا التمن ثلاث انواع مرق. ما شاء هذا الله. الاسود، هاي اليابسة. اكثر مرقه احبها ويحبها الشعب العراقي. اليابسة. ما شاء الله. هاي تفور تفور. البوتيته. أها. هاي البوتيته. بوتيتة. ثلاث انواع مرق. لازم. هذا الشبشير قبل 12 سنة انا ماكل عندك وشايفه. شنو هسه؟ نفسه؟ لا، هو نفسه هي. ليش هو هذا مكتوب؟ بالخبزه هذا. هذا هي بالخبزه؟ ما بدله، هو ماكو من عنده ماكو. اذا قعدت الصبح ما لقيت هذا اعزل الشبشير. غير اعزل. لا، هيك شغله. وين المنطقة يكيفون. زين، هذا التبسي ليش مالتك بلا بوتيته؟ هذا البوتيته الذبنشه. ايه. ويغير الطعم الاسود، بعد ماكو دور الاسود. تاكل اعتبر بوتيته. يعني انت مالتك التبسي بلا إيه، بلا بوتيته. بلا ما بوتيته. بوتيته. هاي الكمية طبعا تنزل لكل الناس بالتساوي. إيه. يعني مو لا. هسه احنا لا. شوي. هسه احنا نذبهن، احنا نذبهن عني. هذا الثخن والخفه مال الفاصوليا طبعا يراد لها دراسات. نعم. يعرفها علي دهينه. إيه. وتعرفها مو هاي البوتيته. هاي البوتيته. هاي اللي بيها نشا قلنا عليها مثل هنا. تنحط وحدها. نعم. بس انتبهوا لي على اللمعة والنظافة مال الجدور. شنو تغسلهن؟ ما تقول لي شنو تغسلهن؟ حجي هنا ايش صار لك جيت تاكل هنا؟ أنا ما جيت المتنبي او كل المطاعم وجيه لهنا انا اريد هنا. زين شو خابط ثلاث انواع مرة. هو يعرف، هو يعرف. هو يعرف الخبز. طلب خاص. طلب خاص، الف عافية. انا دائما احب الفاصوليا على التمن، ما احبها يعني كل شيء هيك تصير اطيب. وبعد شنو احب اكلها بالصمون. وال diet. يا diet اليوم علي دهينه، ماكو diet. التفاح الابيض. هاي الطريقة الصحيحة لاكل الفاصوليا. يمكن انا كنت الطفل الوحيد اللي من يروح للمدرسة امو سويت لي تمن ومرقه مو لفه اخذن وياي. ابو حسين، طبعا هسه هذا كله نزلناه اي. ماعون تمن وماعون مرق ب 2000. أي. ويا اضافات، شنو الاضافات؟ شيء بصل. طرشي، بصل. أي. صمونه. صمونتين. اي، هذا يعني الماعون تمن ماعون مرق ب 2000 ب دينار. 2000 دينار. مكانك وين؟ شارع رشيد. شارع الرشيد. دربونة حسن باشا. مقابل جامع الحيدر حيدر خانه بالضبط. قبال جامع الحيدر خانه.